نتكلم النهارده عن يعني عناوين بسيطة أو شوية أخبار بسيطة من المسجد للمقابر. رحلة دكتور أحمد الدجوي الأخيرة شيع ظهر اليوم الاثنين جثمان الدكتور أحمد الدجوي حفيد الدكتورة نوال الدجوي مؤسسة ورئيسة مجلس أمناء جامعة الأكتوبر للعلوم والحديثة والآداب MSA إلى مثواه الأخير وسط غياب لافت لجدته عن مراسم الجنازة التي أقيمت داخل مسجد العائلة بالحرم الجامعي. وشهدت جامعة MSA أجواء حزينة خلال مراسم التشييع وسط حضور واسع من أفراد أسرته ولفيف من الأصدقاء وزملائه ومن جانب عدد من القيادات في الجامعة حرصوا على مرافقة الجثمان حتى مقابر العائلة في السيدة عائشة. تجرى النيابة العامة بجنوب الجيزة تحقيقات موسعة في واقعة وفاة أحمد الدجوي حفيد الدكتورة نوال الدجوي رئيسة جامعة أكتوبر للعلوم الحديثة والآداب بعد العثور عليه مصابا بطلق ناري داخل فيلته بمدينة أكتوبر. تواصل النيابة تحقيقاتها بالتنسيق مع فريق البحث الجنائي وكشف التحريات الأولية أن المتوفي كان يعاني من اضطرابات نفسية خلال الفترة الأخيرة وسافر خارج البلاد لتلقي العلاج قبل أن يعود إلى مصر مساء الجمعة 24 مايو الجاري. معانا مداخلة ولا خبر؟ معانا مداخلة تليفونية أستاذ أحمد مصطفى درغام نائب رئيس قسم حوادث القاهرة 24. برحب بيك يا فندم. اهلا وسهلا استاذ مصطفى، ازي حضرتك؟ عامل ايه؟ الحمد لله. اهلا بيك في النص الحلو. اهلا وسهلا بحضرتك. اخر المستجدات في القضيه ايه؟ هو خلاص امبارح الداخليه كانت اعلنت ان احمد الدجوي يعني توفى منتحرا، تخلص من حياته واطلق النار على نفسه، وانه يعني كان بيعاني من بعض الاضطرابات النفسيه والامراض النفسيه. خلاص الجثمان وصل لمشرحه ذهنهم، وبرضه يعتبر يعني التقرير الطبي المبدئي من تقرير بالشرع بيطلع بعد حوالي 3 أسابيع بيقول ان هو مصاب بطلق ناري في الراس، وصرحت بالدفن. وخلاص زي ما انت حضرتك قلتي تم تشييع الجثمان من داخل مسجد الدجوي جامعه MCA، وخلاص يعني الجثمان تم دفنه. لكن في كلام كتير على الموضوع، وان الموضوع مش انتحار، وان الموضوع فيه شبهه جريمه قتل. ده شفناه امبارح من محامي المجني عليه استاذ محمد حموده، بيقول لا انا شايف ان الموضوع مش انتحار وانه ممكن يكون فيه شبهه جنائيه في القتل. اخوه برضه قال انا اخويا يعني اللي هو عمرو الدجوي رفض العزاء، ومعنى ان الانسان يرفض العزاء بيبقى ان في شبهه جنائيه. بالضبط، في قاتل وهو بينتظر القصاص منه، وبعد كده يقدر ان هو يعني يستقبل عزاء اخوه. شفنا لافتات برضو النهارده من بعض من طلاب الجامعه، والبعض قال ان هي من اسره او عائله الدجوي، بترفع لافتات بتقول ان فلانه وفلانه وفلان هم متهمين بقتل احمد الدجوي. لكن احنا قدامنا تحريات اوليه بتقول انها شبهه انتحار، ولدينا اسره هي لها الحق في ان هي توجه تهمه القتل او تشتبه جنائيا في الوفاه، او انها خلاص تقول احنا ما بنشتبهش في حد ويتم يعني حفظ القضيه. لكن اخوه في التحيات واللي احنا قدرنا نتوصل ليه قالوا له تشتبه يعني في وفاه اخوك؟ قال لهم انا بشتبه بان دي جريمه قتل، لان في بعض الشواهد انه كان بمفرده ومحدش شافه وهو بيطلق النار على نفسه، ان هو ايمن وليس ايسر، وان الطلقه من الجانب الايسر، وده معناها ان هو يعني ضرب نفسه بايده الشمال، وهو اصلا ايمن ما بيمسكش السلاح بايده الشمال. معلومه مهمه جدا. بالظبط، وان في خلافات سابقه، وانه ده راجل كان مسافر في اسبانيا ورجع علشان خاطر عنده قضيه ومتهم بالسرقه، فهو رجع بمحض ارادته، ما انتحرش مثلا في اسبانيا وتخلص من حياته مثلا في الضائقه النفسيه اللي هو مر بيها. لا، هو جاي بمحض ارادته وكان في رحله عمل مش رحله علاجيه زي ما اشيع، وبعد كده اطلق النار على نفسه. فده ما كانش منطقي بالنسبه له ان هو ينتحر في الظروف دي. علشان كده في تحقيقات موسعه طبعا من النيابه العامه في القضيه، بيفرغوا كاميرات المراقبه، بيسمعوا شهود العيان، بيعاينوا مكان الجثمان. تقرير الطب الشرعي اكيد هيفيد برضه في مذاكره النيابه العامه، ولسه لغايه دلوقتي محدش يقدر يجزم ان الموضوع جريمه قتل، لكن في سياق بيان الداخليه فهي جريمه تخلص من النفس وانتحار. هل اخوه بيوجه اصابع الاتهام لحد بعينه؟ لا، هو بس يشتبه جنائيا في الوفاه، لكن حد معين ما فيش حد لغايه دلوقتي متهم في القضيه، لكن هي خلافات ميراث وخلافات ما بين طرفين، طرف 3 أولاد وطرف بنتين، فاذا كان حد هيتهمه هيبقى الطرف الثاني. شكرا استاذ مصطفى على هذا التوضيح وهذه المداخله، بشكرك يا فندم.
نروح لموضوع تاني معانا. في لافتة إنسانية مؤثرة ستظل عالقة في الأذهان. طلاب إعلام، تحياتنا ليهم طبعا، طلاب إعلام قنا بيودعون عم جمال بممر شرفي ورداء التخرج. فبدل من ان هم يقتصروا الاحتفال على الخريجين فقط، قرروا الطلاب ان هم يصنعوا لحظه لا تنسى. يعني اصطفوا في ممر كده جميل محترم شرفي يحيط بعم جمال اثناء مروره بينهم، مرتدين ارواب التخرج عشان يعبروا عن امتنانهم لما قدموا من حب ودعم طول السنين اللي فاتت ليهم. المشهد ما كانش مجرد وداع لعامل بسيط، بس كانت رساله عميقه تدل على الإنسانية اللي موجودة في المصريين كلهم. لا تقاس بقى لا بمناصب ولا بمواقف، لكن القلوب اللي بتحب بصدق وبتخدم بإخلاص. معانا مداخلة تليفونية من عم جمال. ألو. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا راجل يا بركة، أخبارك إيه؟ الله يبارك لك يا باشا، الله يبارك لك. أهلا بيك في النص الحلو. الله يبارك لك. بتشتغل إيه يا عم جمال في المدرسة؟ في الكلية؟ أنا في الكلية من 2014. بعامل باليومية. من 2014؟ من 2014 من فاتحة الكلية 11 سنة. كان 11 سنة. كان عميد الكلية الدكتور عبد العزيز السيد. عملت فيهم ايه علشان يعني تخلي كل الطلبة يستقبلوك بالحفل الهائل ده؟ ايه اللي انت عملته فيهم؟ يعني انا من ساعة ما اشتغلت في الكلية وانا الطلبة دول عاملهم كاولادي او اخواتي الصغيرين. فكل اي حد عايز حاجة اما نلبيها له. حد عايز يعني يوصل لدكتور ومكسوف او محرج من دكتور، كنت اتواصل مع الدكتور انا واخليه يقابله وان كان معاه مشكله يحلها له. بس برضو يعني في ناس كتيره بتخدم الخدمات ديت للطلبه، لكن مش بيكونوا بالتاثير بتاع حضرتك ده. والله يا دكتوره بصي، احنا معلش يعني كان دايما حتى لو اتصلت باي حد من طلاب كليه الاعلام، حتى الدفعه اللي اتخرجت قبل كده، كان دايما لما نلقى حد حزين او مهموم نحاول نضحكه بنكته بهزار باي حاجه، بحيث ان احنا يعني نفك عنهم شويه كده يعني. عندك اولاد يا عم جمال؟ عندي 4 اولاد. يا بختهم بيك. الحمد لله. بيدرسوا ايه طيب؟ بيدرسوا ايه؟ الله. بيدرسوا ايه يا عم جمال؟ لا والله عبد الله دبلوم تجاره. حاليا متزوج ومعاه عدي. ومحمود مع عمر. انت فخر يا عم جمال لكل مصري شايف يعني دوره على هذه الارض. وخليك معانا ما تقفلش الخط، علشان معانا مداخله تليفونيه من صاحب فكره تكريم حضرتك، الاستاذ احمد حسن بدوي، رئيس اتحاد طلاب كليه الاعلام. مساء الخير. مساء الخير يا فندم، اخبار حضرتك؟ اهلا بحضرتك في النص الحلو. اهلا بحضرتك واهلا بالساده المشاهدين. اشكرك. يعني عرفني جت الفكره ازاي، بما انك انت زميل بقى في كليه اعلام بقى، احنا زملاء مع بعض دلوقتي. قول لي. الله شرف ليا حضرتك والله. اشكرك. والله هو عم جمال يعني يعتبر رمز من رموز كليه الاعلام. يعني احنا دايما لما بنشوف الكليه بنفرح، يعني هو دايما مصدر البهجه والسرور على كل طلاب كليه الاعلام. احنا على فكره كان من شهر وكده كان في ترند على الفيسبوك، كان ترند الحلوه وكده، فاحنا برضه قلنا بدل ما نعمله مع دكاتره عملناه مع عم جمال، فبرضه طلع ترند. يعني انا مش عارف ايه بين عم جمال وبين حكايه الترند، كل ما نكرمه بحاجه يطلع ترند. هو اكيد يستاهل الترند. ماذا بينك وبين الله يا عم جمال، عشان كل ما نكرمك تطلع. اتعلموا بقى من عم جمال عشان تطلعوا ترند انتوا كمان بقى، اتعلموا منه. استاذ احمد، بنشكرك جدا على الفكره الجميله واللفته الانسانيه اللي حضرتك قدمتها لمواطن بسيط، وشكرا يا عم جمال على انسانيتك وعلى دورك الجميل اللي بتقدمه كعمل خدمي لطلابك في الجامعه عشان تطلع كوادر اعلاميه محترمه نفخر بيها. اشكركم جميعا.